نفس المحل. اي والله. الله اكبر، الله اكبر. محمد نص الضيعة، روحوا لها، ما يكون حدا. الله اكبر. لا ما في حدا تحت، في حدا واقف. الله اكبر. الاصفر هذا ما صفى فيها شيء. الله اكبر. الصاروخ صاروخ. شو اسمه هذا اللي طلع؟ ولا هي ما ادري عن شو. هذا عنقودي، هذا عنقودي. مرقم كمان. لا عنقودي ولا شيء. الله اكبر. قرية العيدو. الله اكبر. ضرب عليها شرفي. والله سيارة. ما نفس اللي عم هي عم هي ايه. لا ما هي.